بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فهذا كتاب أخبار الحمقى والمغفلين، تأليف الشيخ الإمام ابن الجوزي رحمه الله، متوفى سنة 97 و500 هجرية. وقد ذكر الإمام ابن الجوزي رحمه الله في هذا الكتاب أخبارا ونوادر وقعت لمن حرمهم الله من نعمة العقل، فكان منهم الشيء العجيب، ظهر ذلك في أقوال وأفعالهم وسلوكهم العام مع الناس، وهي قصص مضحكة ونوادر مسلية من الخير أن يطلع عليها المرء، لأنه تحمد النعم عند فقدانها. فيقول رحمه الله: سبب ضرب الرجل. قال بعضهم: مررت على قوم قد اجتمعوا على رجل يضربونه، فتقدمت إلى شيخ كان يجيد قتله، فقلت: يا شيخ، ما قصة هذا؟ قال: لا تكونن منهم، هذا رافضي يقول نصف القرآن مخلوق ونصفه لا. وليس في القوم خير من النبي وبعده الخضر، فبادرني الضحك فرددته مخافة الضرب، وقلت: يا شيخ، زده فإنك مأجور، اضرب الرجل طلبا للثواب. قال: مررت بقوم قد اجتمعوا على رجل يضربونه، فقلت لرجل يجيد ضربه: ما حال هذا؟ قال: والله ما أدري ما حاله، ولكنني رأيته يضربونه فضربته معهم لله عز وجل وطلبا للثواب. ويكفي إلى هنا إن شاء الله، إلى مرة أخرى إن شاء الله.